إدلب، معركة جيش الفتح، الأبطال المجاهدون داخل حاجز صباح قطيع بدأ تحريره. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر. حاجز صباح قطيع بدأ تحريره. الله أكبر. الله يحميكم يا شباب. شباب الهاون 61 مع مين؟ الهاون 61 مع مين؟ هذا هون المتحف، هذا المتحف الصيف، هذا المتحف، بس هذا محرر، هذا بيت.